يلا حبيبي، جاهز؟ شني، احنا عندنا لعبة؟ لك بابا، يا لعبة؟ راح اعطيك مسألة، انتبه علي. بابا حبيبي، هاي المسألة راح اشرح لك اياها. كريم راح للسوق. كريم ما يفتهم، راح بالسوق بالحر. استغفر الله، لك ابني، عسى ما يروح بالليل، احنا شعلينا بيه؟ يلا ركزوا وياي. كريم راح للسوق، اشترى نص كيلو طماطة. كريم فدار، ليش ما ساكلوا؟ شلون انا بطلابة كريم؟ لك بابا، هسه يجوز عنده بس 500. انتبهوا وياي، ركز بالدرس. كريم خذ النص كيلو مال طماطة وراح لبيتهم، بالطريق انشقت العلاقة، وقعن ثلاث طماطيات، ايش قد بقين؟ هاي وين رايح؟ طيب، من طماطة وين كريم؟ خير خير، يريد يلم الطماطة الكريم. لك بابا، ادري هو شقاها بالحوش مالنا غير شقاها بالسوق. اقعد لك ابني، بس باوع علي. العلاقة بيها خمس طماطيات، وقعن ثلاثة بالشارع، ايش قد ظلن بالعلاقة؟ زين. اي عافية، من البداية وهيش زين. هذن الاثنين هم وقعن من كريم، ايش قد ظلن؟ إذا طماطة ولا أكلها كريم، شو يتعشى؟ لك بابا، خلي يتعشى خضرة، خلي يتعشى روبة، خلي ياكل خرا، احنا شعلينا بيه؟ لك ابني، بس باوع علي. العلاقة بيها خمس طماطيات، وقعن كلهن، ايش ظل بالعلاقة؟ العلاقة ظلت فارغة. اي عافية حبيبي. كريم باوع، لقى العلاقة فارغة والطماطة واقعة بالطين، ايش سوى؟ ما عنده فلوس يشتري، راح للبيت. طب كريم تغني، أروح لأمي سوي له عشاء. عود قل لامك خلي تسوي له عشاء وي كريم، هو انا هم صوتي.